Hallo, wie geht's euch؟ النهاردة رجعت لكم في فيديو جديد من سلسلة فيديوهات تعلم اللغة الألمانية من البداية. النهاردة هنتكلم عن 3 أفعال مهمين جدا في اللغة الألمانية، كل واحد هيحتاجهم عشان يقدر يعرف عن نفسه، يتكلم هو ساكن فين وهو جاي منين أصلا. وهنتعلم برضو مع بعض الفيربن konjugieren. Verben konjugieren يعني ايه Verben konjugieren؟ هناخد برضو مع بعض النهاردة وهنعرف كل الكلام ده. هنعرف بعض البلدان عشان نقدر ان احنا نستخدمهم في الجمل اللي هنحتاجها. فيلا بينا نبدأ، بس قبل ما نبدأ ما تنسوش تعملوا لايك للفيديو واشتراك في القناة عشان يوصلكم الفيديوهات الجديدة. فيلا بينا. أول حاجة هتكلم فيها النهاردة هي الفيربن. الفيربن دي فيربن اللي هي الأفعال. الفيربن في اللغة الألمانية هي عندي بتكون نوعين. أول نوع هو die regelmäßigen Verben. die regelmäßigen Verben. الregelmäßigen Verben دول هما الأفعال المنتظمة. وعندي unregelmäßigen Verben. die unregelmäßigen Verben. يبقى أنا عندي regelmäßigen Verben و unregelmäßigen Verben. أفعال منتظمة وأفعال غير منتظمة. بس اللغة الألمانية معظم أفعالها هي regelmäßigen Verben، أفعال منتظمة. أول حاجة هتكلم عنها هي regelmäßigen Verb. die regelmäßigen Verb. طيب، أول حاجة عايزة أعرفها عن الأفعال في اللغة الألمانية إن تقريبا 95% من الأفعال في اللغة الألمانية بتنتهي ب en. هناخد دلوقتي أمثلة زي zum Beispiel heißen, wohnen, kommen. فاللي لاحظناه إن كل الأفعال دي هي انتهت معايا بالنهاية en. طيب، فاكرين لما قلت لكم احنا هناخد مع بعض حاجة اسمها Verben konjugieren؟ طيب، الفيربن konjugieren دي هي ايه؟ هي ان انا بغير في شكل الفيرب عشان يناسب معايا الضمير اللي بتكلم بيه. يعني zum Beispiel لو انا في العربي هتكلم هقول مثلا انا اتكلم، انت تتكلم مثلا، فما ينفعش اقول مثلا انت اتكلم. فهو ده الفيربن konjugieren، هو تصريف الفيرب نفسه مع الضمير اللي بيتكلم او الضمير اللي قبله. اعمل ايه عشان اخلي الفيرب معايا متناسب مع الضمير؟ اول حاجه بعمل حاجه ان انا بنحذف ال an دي بتتشال وبنحط نهايات كل personal pronomen او كل ضمير شخصي بيكون ليه نهايه محدده. ده هنعرفه مع بعض بعد كده، بس اللي احنا عايزين نعرفه دلوقتي ان احنا بنشيل ال an وبنحط النهاية بتاعة البيرسونال برونومن اللي أنا هقولها لكم دلوقتي. عشان أعرف إن أنا أشرح لكم النهايات دي أو أقول لكم عليها بشكل عملي، هقول لكم الأول ال3 verbs أو ال3 Verben ال3 أفعال اللي أنا قلت لكم هناخدهم. أنا قلتهم من شوية بس هناخدهم دلوقتي بشكل أوضح. أول verb معايا هو heißen. يعني إيه heißen يعني يدعى. heißen يعني يدعى أو يسمى. يعني لما هتيجي تتكلم على نفسك هتستخدم الفيرب heißen، أو عايز تقول اسمك يعني بمعنى أصح، لما عايز تقول اسمك هتستخدم فيرب heißen. تمام؟ تاني فيرب معايا هو kommen aus يعني جاي من. الفيرب ده هنستخدمه لما هنعوز نتكلم عن البلد اللي انت جاي منها، يعني انت مولود فين اصلا. تمام؟ اسمه kommen aus. تالت فيرب معايا هو wohnen in. لما هتستخدمه لما تكون عايز تتكلم عن المكان اللي انت عايش فيه. فيبقى أخدنا دلوقتي heißen, kommen aus, wohnen in. نهايات الأفعال زي ما قلت في اللغة الألمانية بيكون
95% منها بيكون عبارة عن إن نهايته ان. طيب أنا عشان أصرفه مع الفيرب أو أخلي إن الفيرب ده متناسب مع الضمير اللي أنا بتكلم بيه، محتاجة أعمل إيه؟ محتاجة إن أنا أشيل ان اللي في الآخر. يبقى أنا عشان أصرف الفيرب أنا محتاجة أحذف في دماغي ان دي خالص. طيب بعمل إيه بعد ما بحذفها؟ لازم نعرف إن كل personal pronoun أو كل ضمير هو بيكون ليه نهاية معينة. طيب يلا بينا نعرف النهايات دي. أول حاجة، أول نهاية معايا مع الإيش. إيش يعني أنا النهاية بتاعتها بتكون إيه؟ يعني إيه بقى الكلام ده؟ يعني أنا هحذف ان وأحط إيه؟ هو كده. طب ما ليه مش هحذف ان بس وأقول لأ؟ عشان ما تلخبطش نفسك اعتبر إن أنت بتحذف ان خالص. تمام؟ فأول حاجة إن أنا بحذف ان وبحط النهاية بتاعت الفيرب عشان يطلع الفيرب الكونيوجيرن هنا صح، أو تصريف الفيرب معايا يكون صح. فأول حاجة هاخدها زي ما قلت هو الإيش. إيش النهاية بتاعتها إيه؟ يعني أنا دلوقتي أول فيرب معايا هو heißen. أنا هشيل النهاية اللي هي ان دي وأحط مكانها إيه، فهتبقى ich heiße. تاني واحد kommen. طب هشيل ان تبقى معايا هحط لها بقى الايه بتاعة الإيش. ich komme. تالت فيرب wohnen. فهتبقى ايه بالظبط كده؟ هتبقى ich wohne. شلت ان اللي في الاخر وحطيت مكانها ايه. ich heiße. ich komme. ich wohne. بجد ganz einfach، يعني سهلة جدا. كده انتوا فهمتوا الفكرة. فأول حاجة هجمع لكم بس كده النهايات وبعد كده ناخد البايشبيلة بتاعتها أو الأمثلة بتاعتها. زي ما قلت إيش النهاية بتاعتها إيه. الدو النهاية بتاعتها st. sie s النهاية بتاعتهم t. بعد كده معايا فيا سهلة جدا، النهاية بتاعتها ان برضو، فمعناها ان انا هستخدم الفيرب زي ما هو. فهي من الحاجات اللذيذة جدا ان هي مش بحذف حاجة، يعتبر هو بتتصرف مع الفيرب، يبقى النهاية بتاعتها ان، فهي زي نهاية الفيرب كده كده، فبسيب الفيرب زي ما هو. بعد كده عندي إيا اللي هي أنتم. إيا النهاية بتاعتها تي. بعد كده معايا زي اللي هي هما، وزي اللي هي حضرتك النهاية برضو بتاعتها ان اللي هي زي برضو نهاية الفيرب أصلا، فمش بحتاج أعمل حاجة، فبستخدم الفيرب زي ما هو. يبقى كان عندي فيا وزي دول نهايتهم زي نهاية الفيرب أصلا، فمش محتاجة أعمل فيهم أي حاجة. بس نخلي بالنا إن الزي بتاعت هي اللي هي المؤنث غير زي بتاعت هما، غير زي بتاعت حضرتك. كل ده عندي بيكون تبعا لسياق الكلام. أنا بتكلم عن إيه أصلا؟ بتكلم عن مؤنث، بتكلم عن حضرتك، بتكلم عن هما. ده اللي بيختلف معايا. أول فيرب معايا هو heißen. طيب دلوقتي أول حاجة ich heiße. du heißt. طب انتي مش قلتي من شوية ان النهاية بتاعت الدو هي st؟ بالظبط. بس الفكرة في حاجة ان heißen اصلا الاس ست دي هي عبارة عن دبل اس، فاكيد مش هحط لهم اس تالتة تبقى يعني تريبل بقى 3 اس، ده ما فيش حاجة اسمها كده. فاللي بيحصل ان انا الدبل اس دي خلتني استغنيت عن الاس بتاعة الدو، فبحط الهايس هنا عادية خالص، هايس اللي هي الدبل اس اللي هي الاس ست دي بحط لها بس تي، فكأن الاس التانية هي الاس بتاعة دو اصلا، فمش محتاجة ان انا احط اس تي. فانتوا بس في الحاجات اللي هي بيكون نهايتها دبل اس او اس ست يعني مش هتحطوا غير تي بس، لان انتوا كأن الاس الاخيرة بتاعت الكلمة دي اصلا هي الاس بتاعت الدو. ثالث حاجة sie es heißt.
Er heißt, sie heißt, es heißt. Wir, wir, wir heißen, wir heißen. Ihr, ihr, ihr heißt, ihr heißt. Sie heißen, sie heißen und sie heißen. فخلاص يبقى wir وزي وزي التلاتة الفيرب زي ما هو نفس الشكل بالظبط. sie heißen und wir heißen. تاني فيرب معايا هو فيرب kommen aus. kommen aus. kommen aus يعني جاي من. بستخدمه امتى؟ لما بكون عايزة اتكلم عن البلد اللي انا مولودة فيها اللي هي اصلا بلدي. طيب اول حاجة لما هنيجي نصرفه مع الإيش ich komme aus Ägypten. ich komme aus Ägypten. Du kommst aus Deutschland. du kommst aus Deutschland. Du kommst aus Deutschland. Er kommt aus Spanien. Sie kommt aus Spanien. Es kommt aus Spanien. Er, sie, es kommt aus Spanien. Wir kommen aus Italien. wir kommen aus Italien. Ihr kommt aus der Türkei. Ihr kommt aus der Türkei. Sie kommen aus Frankreich. Sie kommen aus Frankreich. تالت فيرب معايا وهو فيرب wohnen in. wohnen هو الفيرب in ده عبارة عن preposition يعني حرف جر بستخدمه مع هنا الأماكن اللي أنا عايشة فيها. فwohnen in مش بستخدمه مع البلد اللي أنا جاية منها أصلا أو بلدي الأم، لا بستخدمه مع المكان اللي أنا عايشة فيه. فممكن أكون أنا من مصر بس عايشة في ألمانيا، عايشة في النمسا أو أي حاجة من الحاجات دي. فيلا بينا ناخدهم مع البيرسونال برونومن. Ich wohne in Alexandria. Ich wohne in Alexandria. Du wohnst in Berlin. Du wohnst in Berlin. Du wohnst in Berlin. Er, sie, es wohnt in Frankfurt. Er wohnt in Frankfurt. Wir wohnen in Großbritannien. Wir wohnen in Großbritannien. Großbritannien. Wir wohnen in Großbritannien. Ihr wohnt in Österreich. Ihr wohnt in Österreich. Ihr wohnt in Österreich. Österreich. Sie wohnen in Hamburg. Sie wohnen in Hamburg. أنا دلوقتي هعمل الثلاث جمل بتوعي وانتوا كمان اعملوا ليكم جمل بالأفعال اللي احنا قلناهم دول، وسواء جمل بتتكلموا عن نفسكم، بتتكلموا مع اللي قدامكم أو عن حد زي فيا أي حاجة، بس عشان تتدربوا عليهم أكتر. فيلا بينا كده. Ich heiße Nurhan. Ich heiße Nurhan. Ich komme aus Ägypten. Ich komme aus Ägypten. Ich wohne in Alexandria. Ich wohne in Alexandria. Ich heiße Nurhan. Ich komme aus Ägypten. Ich wohne in Alexandria. حاجتين كده بساط بس عايزة اتكلم عليهم في النطق. أول حاجة هو الفي ده. الفي ده بيتنطق زي الفي كده بالإنجلش. في ده مش دبليو، ده في فالنطق بتاعه فونن. تمام؟ دي أول نقطة. تاني نقطة في نطق الها مش بتتنطق. ما ينفعش أقول فوهنن.
هو غلط. الها لما بتيجي في نص الكلمة بتكون ملهاش نطق بس بيكون ليها تأثير. يعني ايه التأثير بتاعها؟ ان هي بتمد الحرف اللي قبلها شوية. يعني اقول wohnen wohnen. بصوا ما سمعتوش نطق الها بس حسيتوا ان الاو هنا ممدودة شوية. زي ايه برضو كمان؟ زي verb sehen sehen gehen gehen. هل سمعتوا نطق الها كده واضحة وصريحة؟ لا، بس حسينا ان ليها تأثير على اللي قبلها. فما ينفعش تقول زيهن، ما ينفعش تقول جيهن. ده ما ينفعش خالص، لان دي من الحاجات اللي بجد بتبين كده الاوسبراخه الحلوه من اللي حد مش شغال قوي على الاوسبراخه بتاعته او مش فارق معاه. وانتوا عشان لسه في البدايه حاولوا ان انتوا تهتموا بالنطق جدا، لان انت لما تتعلم الحاجه من البدايه صح اسهل مما لما بعد كده تيجي عايز تصلح اللي انت دخلته وزرعته جواك غلط. فخلينا من البدايه ننطق صح، ما نحاولش ان احنا نقول اي حاجه او حاجه مثلا مش بتتنطق ننطقها، او حاجه ننطقها بشكل مختلف عن نطقها الصح. لا، خلينا نمشي صح من البدايه، ده هيكون اسهل ليكم. فعندي gehen gehen sehen wohnen. تمام، كل ده ما كانش فيه الها منطوقه اصلا. خلينا بقى نتعلم مع بعض شوية حاجات كده بمناسبة ان احنا كنا بنتكلم عن فونن وكومن اوس، وان احنا بنتكلم عن الدول والحاجات دي. خلينا ناخد مع بعض بعض الدول، نعرف شوية كلمات برضو معاهم. اول حاجة عندي كلمة das Land. das Land das Land يعني بلد، جمعها die Länder die Länder. بمناسبة برضو البلاد، احنا عايزين نعرف يعني ايه مثلا خريطة. خريطة معناها Landkarte. die Landkarte die Landkarte. اقول لكم بعض اسماء البلدان عشان تعرفوا تستخدموهم وانتوا بتعملوا البايشبيلة الخاصة بيكم. اول حاجة Deutschland Deutschland Deutschland. Ägypten Ägypten Ägypten. Frankreich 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 Frankreich. Italien Italien. Spanien Spanien. Österreich Österreich. Japan Japan. Die Türkei die Türkei. Die Schweiz die Schweiz. Großbritannien Großbritannien Großbritannien. USA die USA. China China. Brasilien Brasilien. Polen Polen. Russland Russland Russland. لو لاحظتوا ان كل الاسماء بتاعت البلدان ما كانش ليها او معظمها ما بيكونش ليه article، معظمها ما بيكونش ليه اداة اللي هي زي دي او دي او داس والحاجات اللي احنا اخدناها دي. بس في بعض البلاد بيكون معاها article، بيكون معاها اداة. يلا بينا نعرفهم دلوقتي. برضو دلوقتي هنتكلم عن Länder mit Artikel. Länder mit Artikel، الدول أو البلاد اللي بيكون معاها أداة، بيكون معاها article. Die Schweiz die Schweiz. Die Ukraine die Ukraine. Die USA die USA. Die Türkei die Türkei. Der Irak der Irak. Der Libanon der Libanon. Der Iran der Iran. بس كده، دول كانوا أهم الدول اللي بيكون معاها article، بيكون معاها أداة. فلما هاجي استخدمهم لازم ألاحظ إن أنا في الدول دي ليها أداة، لأن دي هتفرق معاكم في حاجات كتير جدا بعدين هنعرفها في وقتها إن شاء الله. لو لاحظنا مع بعض إن أنا لما هاجي أقول أو هتكلم في الفيرب kommen aus مع
مثلا بلد زي دي تركاي ده دي شفايتس. لما هاجي اقول ich komme aus مش هقول ich komme aus die Türkei، مش هقول ich komme aus die Schweiz، هقول ich komme aus der Türkei، ich komme aus der Schweiz. ليه؟ ده هنعرفه بعد كده، احفظوهم بس كده زي ما هما. هي أيوة اسمها دي توكاي ودي شفايتس، بس لما هتيجي تستخدمها مع kommen aus ما تقولش مثلا ما تقولش er kommt aus die Türkei، er kommt aus die Ukraine، لا er kommt aus der Türkei، er kommt aus der Schweiz، er kommt aus der Ukraine und so weiter und so fort، يعني إلى آخره. فخلي بالكم من النقطة دي، هي حاجة في الجراماتيك هناخدها بعد كده، بس عشان مش هينفع اشرحها دلوقتي في الفيديو ده. انتوا احفظوها زي ما هي كده. عشان نتأكد كده ونراجع اللي أخدناه زي كل مرة هنعمل مع بعض تيست بسيط. هطلع الجملة هنا على الشاشة وانتوا هتكملوا على حسب طبعا البيرسونال برونومن، على حسب التفاصيل، ويا ريت تكونوا ذاكرتوا أصلا قبل كل ده عشان نعرف نحل. فأول جملة معايا هي دي، يلا نكملها. برافو كده. Er kommt aus der Türkei، مش دي تركاي. Er kommt aus der Türkei. تركاي لوحدها من غير أي حاجة اسمها دي تركاي، لكن هنا لما هستخدمها مع kommen aus هقول kommt aus der Türkei. تاني جملة معايا هي برافو. Du heißt محمد. Du heißt. برافو. تالت جملة معايا هي صح كده. Ihr kommt aus Spanien. Ihr kommt aus Spanien. Kommt aus. برافو. Wir wohnen in Berlin. Wir wohnen in Berlin. طيب ليه ما استخدمتش kommen؟ عشان في in معايا، ما انا كنت ممكن wir kommen aus Deutschland او oder wir kommen aus Berlin مثلا لو انا عايزه اقول كده، بس لما لقيت in فما ينفعش اقول kommen in، دي ما تنفعش. كده انا خلصت. الفيديو كان مليان حاجات انا عارفه وهتاخد وقت منكم عشان تذاكروها، بس لازم ان احنا نحط لنفسنا كل يوم وقت يكون بس نتعلم دويتش فيه، ما يكونش يعني نحاول نركز على الحاجات اللي احنا بناخدها ونراجعها ونعيدها، لما حتى نذاكر بكره نحاول ان احنا نراجع اللي اخدناه امبارح ونعمل كده يعني دمج ما بين الحاجات عشان هي كلها مرتبطه ببعضها. ما ينفعش اذاكر اللي اخدته النهارده وبتاع امبارح ده خلاص، لا هو بتاع امبارح هيكمل بتاع النهارده مع بتاع بكره عشان هي كلها مربوطه في بعضها. فكده احنا النهارده اتعلمنا verb heißen، kommen aus، wohnen in، اخدنا اللندا او البلاد، اخدنا البلاد اللي هي فيها article، اخدنا البلاد اللي من غير article، وقلنا ان معظم البلاد هي من غير article اصلا. اخدنا برضو مع بعض تصريف الفيربات دي او الفيرب كونيوجيرن، النهايات بتاعه البيرسونال برونومن، نهايات الضمائر الشخصيه مع كل فيرب. دي هتقيسوها مش بس مع هايسن وكومن وفونن، لا هي قيسوها على كل الريجل ماسجن فيرب او كل الفيربات اللي هي المنتظمه. تمام، بس كده وكده انا خلصت. ما تنسوش بس تعملوا اشتراك في القناه ولايك للفيديو لو عجبكم. und bis zum nächsten Mal.